الحكاية بتبدأ بواحد غامض لابس قناع وشغال بجدية غريبة، عمال يجهز في مكان مقفول ومظلم، بيظبط ساعات توقيت وبيرص أسلحة وذخيرة، ومحدش فاهم هو ناوي على ايه، ولا الدماغ دي فيها ايه، ولا ايه كمية الغل اللي جواه دي. وفي نفس الوقت الحياة بره ماشية عادي جدا والناس في حالها. في بار ليلي المدير عمال يهزق البنات ويشتمهم ويخليهم يرقصوا غصبا عنهم بقلة قيمة. وأول ما بيخرج من البار علشان يروح بتقف عربية سودا غريبة وتخطفه في لمح البصر وتختفي. الموضوع ما طلعش صدفة أبدا، لأن الخطف شغال على ودنه في كل حتة في المدينة. اتنين شباب صايعين خارجين من ماتش كورة وعمالين يرزلوا على البنات ويتحرشوا بيهم. تظهر نفس العربية، واحد ياخد علقة موت والتاني يتخطف. الأخبار في لوس أنجلوس قلبت الدنيا، والمذيعة طالعة وشها جايب ألوان وتقول: يا جماعة في واحد مقنع خطف 4 أشخاص، ولحد دلوقتي الشرطة مش عارفة تجيبه ولا عارفة هو مين. حتى واحد ضابط قديم وشواف حاول يثبته بالمسدس لما شافه. راح المقنع ده غفله وخلاه الضحية رقم 5 وخطف رقم 6 و7. ده وصل بالجبروت وقوة القلب إنه خطف المحامية كيلي اللي شغالة في مكتب المدعي العام وبتدور عليه أصلا، ومعاها كل ملفات القضية. المقنع ده جمع 9 أشخاص في المكان اللي كان بيجهزه من بدري، وكلهم مربوطين في كراسي حديد وبلاستر اسود على بقهم علشان مفيش صرخة تطلع بره. اول ما فك البلاستر دخل عليهم ببرود اعصاب غريب وقال لهم بصوت مرعب: قدامكم 10 دقايق بالتمام، لو عرفتوا انا جبتكم هنا ليه وجمعتكم في الاوضة دي هبلغ الشرطة عن نفسي واعترف بكل جرايم اللي فاتت. لو ما عرفتوش هقتلكم واحد ورا التاني من غير اي رحمة. ورمى ليهم حتة طباشير وقال لهم يمكن حد يعوز يكتب حاجة، وفك لكل واحد ايد واحدة وسابهم مع التايمر بيعد تنازلي للموت. والكل كان بيبص لبعضه بذهول وعدم تصديق وكأنهم في حلم بايخ. لو لسه مكمل معانا لحد دلوقتي اكتب رأيك في الكومنتات، وتفتكر المقنع ده عاوز ايه منهم. البداية كانت مع واحد اسمه كوجن، ده اول واحد اعترف بلسانه وقلبه ميت انه مريض ومغتصب، وقال لهم انا هو اعترفت، على الاقل انا عارف انا هموت ليه وهقابل ربنا بايه. والناس اللي قاعده معاه كانت بتبص له بقرف ونفسهم المقنع يقتله هو الاول لانه يستاهل الموت فعلا. الاوضه كان فيها تشكيله غريبه من المجتمع، ايدي بتاع التامينات الاجتماعيه، ودين الضابط المتنكر اللي مش عاوز حد يعرف حقيقته، وكيلي المحاميه، وسولي صاحب الكازينو اللي شغال في السموم، وكريستيان طالب صيدلة غلبان شغال مع سولي في تجارة المخدرات. والنيابة والمجرمين كلهم بقوا في مركب واحدة، ومعاهم واحد اسمه ليون، والست الصينية اللي بترطم بكلام محدش فاهم منه حرف، والكل عمال يتريق عليها وهي بتبكي بحرقة ونفسها حد ينجدها. الوقت بيجري بسرعة، والناس في الأول كانت فاكرة الموضوع هزار أو كاميرا خفية، وليون عمال يضحك ببرود ويقول ده آخره يرعبنا بس قلبه مش هيطوع يقتل حد فينا. لكن الحقيقة اللي اكتشفوها كانت مرعبة وأغرب بكتير من أي حاجة شافوها في حياتهم. أول ما الساعة وصلت 0 والمنبه رن، المقنع دخل زي القضا المستعجل واختار كريستيان. كريستيان فضل يصرخ ويصوت ويقول والنبي اديني فرصة تانية، لكن المقنع ما سمعش لحد وخلص عليه بطلقة واحدة في دماغه قدام الكل. هنا الرعب دب في قلوبهم بجد، وعرفوا ان الحكاية مش تمثيل، ده موت احمر. والدم اللي غرق هدومهم خلى الكل يسكت من الصدمة والذهول. المقنع جر جثة كريستيان وخرجها بره ببرود، وضبط التايمر تاني على 10 دقايق جديدة. ايدي كان هيموت من الرعب وعملها على نفسه من كتر الخوف والرعشة اللي ماسكة جسمه. والناس بدأت تفتش في دفاترها القديمة وتفتكر هي عملت ايه باب في حياتها. ليون سأل الاب مايكل انت متأكد انك ما اذيتش اطفال قبل كده يا ابونا؟ الاب اتضايق جدا ووشه احمر وقال انا طول عمري في العبادة والصلاة، ايه اللي جابني وسطكم يا شوية قتالين قتلة ومجرمين؟ ايدي اعترف انه زور ورق لنسيبه علشان يدخله في ابحاث تتعالج من السرطان مجانا، بس كان شايف ان دي حاجة انسانية مش جريمة. وسولي قعد يتريق عليه ويقول له انت خايف لكده؟ ده انت هتموت من الرعب يا بتاع التأمينات. لكن اللي حصل بعد كده كان اغرب بكتير ووتر الاعصاب لاخر درجة ممكن تتخيلها.
كيلي وايدين الضابط طلع بينهم علاقة قديمة ومستخبية، ومراته عرفت في الآخر وخربت الدنيا وطلبت الطلاق. ليون بقى قرر يعمل فيها 7 رجال وبطل، وطلب من سولي يكسر له ايده بالجامد علشان يقدر يخرجها من الكلبش ويهجم على المقنع أول ما يدخل. سولي قعد يضرب في ايد ليون بكل غل وقسوة لحد ما العظم اتكسر فعلا في مشهد يوجع القلب ويحبس الأنفاس. وفعلا ليون فك نفسه واستخبى ورا الباب. أول ما المقنع دخل ليون هجم عليه بقلب ميت وخد منه المسدس وجاي يضرب. طلعت الطلقات كلها في شنك. المقنع ضحك بمرارة وسخرية وقال له بخطط للموضوع ده بقالي 2 بالتمام، تفتكر هغلط غلطة عبيطة زي دي واسيب لك مسدس في رصاص؟ وراح ضربه بالرصاص في رجله ورجعه مكانه يكمل عذابه. وبعدها خلص على كوجن المغتصب وسحب جثته بره الأوضة وهي غرقانة دم، وريحة الموت بقت في كل مكان. ولو بتحب النوع ده من الحكايات ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد وممتع. الأوضة بقت خانقة وريحتها موت، وإيده عمال يكتب الروابط اللي بيوصل ليها على الحيطة بالطباشير، وعقله خلاص هيطير منه ومش قادر يستوعب. الست الصينية بدأت ترسم لكيلي على الأرض رسومات غريبة بالطباشير، وكيلي فجأة افتكرت قضية قديمة لشاب اسمه جريلي كان متهم في سرقة محل ست صينية تانية اسمها تشان. إيدي بدأ يربط الخيوط ببعض وسأل هل احنا هنا بسبب جريلي ده؟ ليون فجأة انهار واعترف انه قتل اخوه بايده ورماه في الزبالة علشان اختلفوا على بضاعة، وسرق سلاح من واحد وقال انا فعلا استحق الموت و100,000 موتة كمان. واول ما التايمر صفر المقنع دخل وخلص على ليون بدم بارد وجره قدامهم زي الذبيحة. الناس اللي فضلت بقت في حالة جنون رسمي وهوس. الاب مايكل فجأة صرخ وقال انا عارف احنا هنا ليه، وعارف الراجل ده عاوز مننا ايه بالضبط، بس ده سر وما اقدرش اقوله علشان دي امانة بيني وبين ربي. الناس هجموا عليه بغل وكانوا هيخنقوه ويموتوه، فايدي قال لهم استنوا، الست الصينية والست تشان وجريلي دي السكة اللي هتوصلنا للحقيقة اللي المقنع عاوزها. سولي اعترف انه قتل راجل عجوز غلبان في محله علشان ضربه بالقلم قدام اللي شغالين. وايدين الضابط اعترف انه هو وصاحبه في دورية شافوا شاب سايق بسرعة فمسكوه وفضلوا يضربوا فيه بغباوة لحد ما الشاب ده اتعمى من كتر الضرب وضاع مستقبله. كيلي المحامية بدأت تفهم ان جريلي ده كان غلبان وبريء، بس هي اللي لبسته التهمة وفبركت الأدلة ضده علشان تكسب القضية والناس في المكتب ما يقولوش عليها فاشلة. الأب مايكل اعترف ان كريستيان هو اللي سرق المحل فعلا، وهو كان عارف ومخبي السر ده وما راحش يشهد للحق ويسيب المظلوم يخرج. المقنع دخل تاني ببرود وسولي فضل يشتم فيه ويستفزه ويقول له انا لو رجع بيا الزمن هعمل كده تاني واقتل العجوز 1000 مرة. المقنع كان هيقتله بس الاب مايكل حدف جسمه قدامه رصاصة ومات هو بداله في مشهد يقطع القلب ويبكي الحجر. المقنع سحب جثة الاب وشغل التايمر لاخر مرة والكل كان منهار تماما. كيلي اعترفت وهي بتعيط ومنهارة والدموع مغرقة وشها ان جريلي كان بريء تماما، وهي اللي سرقت عينة من شعره وحطتها في مسرح الجريمة علشان تقنع المحلفين وتثبت التهمة عليه ظلم وزور ويدخل السجن. ايدي بقى اكتشف الصدمة الكبيرة اللي قلبت كل الموازين وشقلبت الكيان. كوجن المغتصب كان عنده ايدز واغتصب جريلي في السجن ونقل له العدوى المميتة دي، وايدي هو اللي رفض يعالج جريلي في شركته علشان سجله الجنائي اللي اتظلم فيه اصلا. يعني كلهم حرفيا اشتركوا في تدمير حياة الولد ده لحد ما مات من الوجع والقهر والظلم والوحدة. المقنع دخل في اللحظة دي وقلع القناع وطلع هو الولد جريلي الحقيقي. بص لهم بحزن وكسرة وقال انتوا كلكم قتلتوا ابني بظلمكم وانانيتكم، كل واحد فيكم حط طوبة في قبره وهو حي، وطالما عرفتوا غلطتكم وواجهتوا نفسكم بالقرف اللي عملتوه فانتوا احرار. اداهم مفتاح الكلبشات وقال لهم ان البوليس جاي في السكة. كيلي اول ما فكت نفسها الغدر بان في عينيها من تاني وبانت حقيقتها القذرة. خدت مسدس الراجل العجوز وقررت تقتل الكل علشان السر ده يدفن معاهم في الأوضة وما تضيعش وظيفتها وسمعتها اللي بنتها على جثث الناس. وفعلا قتلت ايدي والضابط بدم بارد وهي بتضحك بجنون، لكن الصدمة الأكبر والضربة القاضية إن الراجل العجوز كان لابس واقي رصاص تحت هدومه وقام وقف على رجليه وقال لها بضحكة كلها وجع وانتقام احنا كنا في بث مباشر على الهوا يا محامية يا محترمة،
والعالم كله والشرطة شافوا غدرك واعترافك وجرايمك اللي عملتها دلوقتي. كيلي جن جنونها وضربته تاني وخرجت تجري لبره زي المجنونة. لقت البوليس محاصر الدنيا من كل حتة، وعرفت انها مهما هربت الحقيقة خلاص بقت قدام الناس كلها وفضحتها. والحكاية خلصت بنهاية مأساوية لكل واحد ظلم وداس على حقوق الغلابة والناس اللي ملهاش ظهر، وكأن الزمن لف ودار علشان يرجع لهم حق جريلي اللي ضاع بين رجلين الوحوش دي. وبكده نكون وصلنا لآخر الفيديو. لو عجبك يا صديقي ما تنسانيش في اللايك والشير والكومنت الحلو اللي زيك، وطبعا تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. وطالما انت لسه جديد خش شوف الملخصات اللي فاتت علشان متأكد انها تعجبك. بس كده ما تنساش بقى تصلي على سيدنا محمد على أفضل الصلاة والسلام في التعليقات، واشوفك على خير في فيديو جديد، ويلا نقول سلام.